انت حكى كبريت من اول ما نزل في كام لمسه اقنع الناس. امبارح عمل كام لمسه تحسسك انه في نسخه جديده من علي معلول بتتكون جوه الاهلي. يعني يا رب، بس هي القصه مش كده بالنسبه لي. الكلام على بالعمري قبل ما يجي ان هو كان جناح تحول لباك شمال، فكان نقطه مهمه جدا بالنسبه لي ان انا المفروض ان الجناح ده معروف عنه ان هو بيروح كتير على الجول وبيخلق فرص. الراجل عمل امبارح كروسين حلوين على الارض، لسه عايزين نشوف الكروسات العاليه، ولكن انا كنت عايز اشوف المواقف الدفاعيه هو بيتصرف فيها ازاي. فاللي لفت نظري اكتر بقى المواقف الدفاعيه اللي عملها. تعال نشوف الحالات. يلا. طبعا احنا جايبين اول حالتين الكروسين اللي هو عملهم، تبص على التحرك بتاعه من غير كوره وتبص على الكروس. يعني بص هو هنا سلم، بدا يتحرك، بص قطع ازاي في ظهر الباك، واخد الكوره وبدا على طول ان هو يعمل العرضيه على الارض. وخلي بالك برده في نقطه مهمه، انت في الوقت الحالي ما عندكش، يعني المفروض ان انت عندك لعيبه هيدرز في الفرقه، بس هو يعني بالشكل الحالي بتاع الاهلي انت عايز